الفيلم القصير اللي كان مدته قد ايه؟ 5 دقايق. خد كام جايزه؟ راح كام مهرجان؟ كان مكلف 3000 جنيه صح؟ 3000 جنيه من 8 سنين. فالناس لا انت بتضحك، لا دلوقتي الافلام بتاعت الوزاره ما هو ده يؤكد اللي انا بقوله برضه، لان انا بدات قلت بتاع الراجل ده بيعمل افلام واخد 53 جايزه بالكام فيلم دول. عشان الناس برضو اللي بتشكك تقول لك لا يا عم دي افلام توعويه. لا الموضوع مش كده. المهرجانات اللي بتروح ليها هذه الافلام بتهتم بالمحتوى، انت عايز تقول ايه، ده مهم قوي. بيشتغل بكاميرا تعتبر كاميرا رواد، كاميرا كانون 5 دي بعد السنه ب3 عدسات زي ما قلت. ايه المهم؟ وهو اللي بيصور، هو اللي بيمنتج، وهو اللي بيعمل.